الحياة بتعلمك إنه مو الكل مثل ما بتعطيهم بيعطوكي، ولا الكل مثل ما بتحبيه بيحبك. في ناس وجودها وجع وغيابها راحة، في ناس بتفوت على حياتك لتتعلمي منهم، وفي ناس بيدخلوا حياتك ليعلموكي عن حالك. في ناس بيذكروكي شو يعني ألم ووجع، وفي ناس بيرجعولك الإحساس بالحياة بعد غياب طويل. في ناس بتفوت حياتك مثل المطر وبتترك وراها الريحة الطيبة، وناس بتدخل مثل العاصفة بتكسر كل شي جواتك وبتترك وراها بس الخراب. وخليكي دايما هي يلي بتغلط بس بتتعلم، يلي بتنجرح بس ما بتنتقم، ويلي بتداوي جروحها بنفسها. بتتوجعي بس بتقومي، وكل مرة بتطلعي من الوجع أنضج وأهدى وأقوى، لأنه بالنهاية الحياة ما بدها قلوب نقية وبس، بدها قلوب نقية وعاقلة بنفس الوقت. وانتي كوني هيك، لأنه مو كل خسارة وجع، أحيانا الخسارة بتكون نجاة، وما بين الوجع والنضج فيك تكوني أنثى أقوى وأنضج، لأنك توجعتي ما فيه الكفاية في حياتك.